بني لام، ويمثلنا جناب الشيخ شيخ منذر بن عبد الفهد غضبان اللامي. اجينا للمصاهرة اللي بيننا وبينكم، واليوم اجوا احفاد حسن القمندار اللي امهم قنديل بنت بدر الرميض. كل الهلا بك. فاحنا قمندار الفهد من اختارها كانت شنو؟ كانت دلالة امير المؤمنين، عندما قال له يا عقيل دلني على امرأة ولدتها فحول العرب، فكانت جدتهم ولدتها فحول العرب. الله يحفظكم. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يحفظ هذا المضيف اللي جذوره جذور الطيب، جذور الشجاعة، وجذور الكرم، جذور حب الوطن. عندما ينذكر العراق ينذكر بدر الرميض. ليش؟ لأن رمز دافع عن الوطن، وحتى كان خير شاهد وأقرب شاهد هو حفيده أبو تحسين الصالحي اللي قدم روحه للوطن. فأنتم على هذا.